السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنرجع للدروس اللي هي رسم ضغط، نشوف حاجة جديدة. وانا برسم ضغط بلا عندي اختيار اللي هو اوتوماتيك كونكت. اوتوماتيك كونكت ده بمعنى ايه؟ بمعنى ان انا عندي صوت زي دوت، وجيت ارسم ضغط تاني ووقفت على الضغط الاولاني يوصل اتنين ببعض. لو شلت الاختيار دوت وقمت بالرسم عادي زي المرة اللي فاتت، كأنه مش موجود، مش هيوصل بينه. شايف هنا هو وصل بينهم هما الاتنين، هنا ما وصلش بينهم. الاختيار التاني تاج اون بليزمنت، لما ارسم صاج يكتب البيانات عليها اوتوماتيك من غير ما انا اقوله، ده ضغط دائري فكتب عليه. تمام. الاختيار اللي بعديه اختيار المحايزات. تمام، يعني هل وانا برسم هيرسم لي من السنتر زي ما حضراتكم شايفين ان انا بسحب ومشي هنا من السنتر؟ لا، انا ممكن اخليه يبقى من فوق او من تحت، من نص الصاج او من فوق او من تحت. تمام، يعني جوسايتس اقول لا، بدل السنتر ديت انا عايزها من ايه، من الرايت. اوكي، اجي ارسم اي صاج بعد كده زي ما انت حضرتك شايفين اتنين ان هو ايه، يبقى من الرايت. عايز الاس تبقى كام؟ يعني على سبيل المثال انا برسم في يعني مش من نفس الخط، مش من نفس حافة الضغط، لا ده اوفست منه ب 10 سنتي. يعني مثلا انا عايز امشي على حيطة بعيد عن الحيطة 10 سنتي بالظبط، الاختيار ده يديني الموضوع دوت. تمام، ممكن اخلي نفسي اعلى من الصاج مثلا، او اوطى من الصاج، او انا ماشي بنص الصاج فيرتيكال جيوسايت. اوكي تمام. طب فرض ان انا عايز اغير نوعية الصاج، بدل ما هو دائري عايز مستطيل ريكتانجل او كده، باجي هنا واقول له انا عايز ريكتانجل، وعايز لما يبقى فيه صاج قطع صاج هترسمها بأي شكل، هل هرسمها تابس ولا تي ولا الحاجات دي كلها موجودة هنا. تمام، ده بيخلي الصاج يختلف طريقة توصيل الحاجة مع بعض. لو انا عايز خيارات اكتر بخش element properties، بلاقي عندي اختيارين instances properties، يعني هغير في الصاج ده بس اللي هترسم دلوقتي او الصاج اللي مرسوم دلوقتي، طيب properties في كل الصاج اللي بغير في المشروع instances properties. لو في اي خيارات تبقى موجودة ان انا اقدر اعدل فيها، بحيث مثلا انا عايز الزاوية القلب مثلا بدل ما 1.5 ريد الديامتر، لا 1 ديامتر او 2 ديامتر. الاختيارات موجودة، ده بالنسبة لأي حاجة في المشروع، سواء اير تيرمينال، سواء صاج، سواء واير ليس، سواء واير، سواء بلامينج، اي حاجة موجودة في المشروع بخش على التايب بروبرتيز واقدر اعدل فيها زي ما انا عايز.